بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. محدثكم المهندس طلال الشيباني المندوب عن مجموعة شركات الدهان. اليوم نتكلم على ماكينة لحام MMA 400M موسفت مال شركة الدهان اللي هي DHN World. ماكينة تعمل مخصصة للعمل في الأجواء الحارة والمتربة وأجواء الصعبة. معدل الفولتية التي تعمل عليها من 360 فولت إلى حد 410 فولت. يوجد في واجهة الماكينة جوزة تشغيل On Off، وهنالك مصباح أصفر الأوفرلود، يعني عند زيادة درجات الحرارة يضاء هذا المصباح. هنالك فوليوم أو بوت لزيادة ونقصان التيار، وفوليوم آخر للآرك فورس يستخدم في بداية اللحام أول اللحام. ويوجد شاشة ديجيتال رقمية لقراءة مقدار اللحام الخارج من أقطاب اللحام. ملحقات اللحام، قناع اللحام، نقار اللحام لتنظيف اللحام، وفرشة تنظيف اللحام، ويدة اللحام اللي تحمل أسلاك اللحام مع كيبل مع ترامل، وإيرث مع كيبل مع تيرمينال. الجزء الخلفي من الماكينة يحتوي على كيبل دخول التيار والفولتية فولتية التشغيل، وهنالك مروحتين عملية تبريد، الترانزستورات والأجزاء الإلكترونية والنيم بليت. عند إزالة القبغات ملاحظة الأجزاء الداخلية لها تتكون من مراوح تبريد، مروحة ثانية، مروحة ثانية، وجهزة القدرة، مجموعة الدايودات اللي هي عددها 24 دايود، موسفت دايود. الكارت الرئيسي لتشغيل كارت PWM ويسمى جوكر. كارت الباورات، باور ترانزستور، باور موسفت، عدد 2. عدد الموسفتات الموجودة في هذه الماكينة هو 40 موسفت. يعني هسه راح نشغل ماكينة MMA 400M مع شركة دهان ويلد. نبدأ أول ما نربط الترامل سالب بالإيرث والموجب باليدة مال اللحام. نبدأ نشغل الماكينة، نحدد التيار اللي نريده. الواير راح نستخدمه ب3.25 تقريبا 160-170. الارك فورس 4 طقات او 3. والريموت على الاوف لانه ما عندنا ريموت، هسه بدون ريموت نشتغل. والواير اللي راح نستخدمه هو 70-18.